نحن جئنا من الأرض المباركة بنصوص كثيرة في القرآن والسنة أن فلسطين وبيت المقدس الأرض المباركة، ولها علاقة في باكستان أن باكستان كذلك الأرض الطاهرة. باك معناها طاهر، وستان معناها ملك أو دولة، فإذا هناك علاقة قوية بين الأرض المباركة وأرض باكستان. ووالله إن فلسطين وكل أهل فلسطين يحبون أهل باكستان، ويقولون أهل باكستان هم قدوتنا في كل شيء وينصرنا الله بهم. آباؤكم وإخوانكم وأبناؤكم خرجوا داخل البلاد وخارج البلاد، منهم من باع بيته، ومنهم من باع سيارته، ومنهم من ترك زوجته، ومنهم من مات في سبيل الله. ببركة هذه التضحيات الجبارة أحيا الله الدين في باكستان وفي العالم كله بجهد آبائكم وجهدكم وجهد إخوانكم. ووالله ثم والله ثم والله ما جئنا في هذه المرة إلا لنتعلم منكم. حتى بعض الناس يسألوننا لماذا تذهبون إلى باكستان؟ اذهبوا للدعوة في فرنسا وبريطانيا. نقول لهم نحن نذهب نتعلم منهم، نتعلم من تضحياتهم، نتعلم من جهدهم، نتعلم من جولاتهم، نتأثر منهم في كل شيء. نحن الآن سنوات طويلة كل يوم نريد أن نأتي، ولكن كتب الله لنا في هذه المرة النجاح. وخلفنا كثير يريدون أن يخرجوا هنا 4 شهور، وهم والله دائما يراسلوننا يقولون ادعوا الله لنا أن يسمح لنا ونأتي إلى الأرض المباركة حتى نتعلم من هؤلاء الناس، نخرج معهم. ما جئنا للبيانات، ما جئنا لنعلم، إنما جئنا لنتعلم. سألنا مشايخ ريوان فقالوا 1000 جماعة لسنة تخرج في الباكستان، كل جماعة يعطونا من هذا المكان إلى هذا المكان، في سنة تمشون هذا المكان، ثم جماعة أخرى، ثم جماعة أخرى، وكأن الباكستان تحوطها الملائكة بالأعمال. فيوم القيامة يأتي أناس قد خرجوا في سبيل الله سنة، وأنا لا أكون مع أهل السنة. يأتي يوم القيامة أناس خرجوا 7 شهور وأنا لا أكون مثلهم. والله عز وجل يقول والسابقون السابقون. كل واحد فينا لابد أن يكون له سجل، أن يكون مثل أبو بكر الصديق عندما قال من يدعى من باب الجهاد؟ قال أنت. من يدعى من باب الهجرة؟ قال أنت. قال أنت تدعى من الأبواب كلها. وبعض الناس يدعى من باب جهد المذكورات، من باب جهد جماعة السنة، من باب جماعة 7 شهور، من باب جماعة 4 شهور. كل واحد فينا يسجل اسمه في هذه الليلة ويكتب التاريخ، والله عز وجل يكتب هذه النوايا. والله سبحانه وتعالى هو الموفق. الذين يخرجون في سبيل الله فقراء بسطاء، لكن الذي يوفقهم هو الله. بعض الناس ما خرج ولا مرة، بعض الناس خرج 20 مرة، بعض الناس خرج إلى خارج البلد 10 مرات. أنت تكتب والله عز وجل هو المدبر.